السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد مساكم كل خير. أحد الشباب الله يجزاه خير جاي من الحد الجنوبي قال أبي مقلوبك الدجاج اللي بدون ماء، وقلنا حاضر وهذه مقادير. أي كسر الكاس جاي ترى بيصور يركض، ما يمديك. هذه المقادير: دجاج، بهارات طبعا، كمون، كركم، فلفل أسود، زيت زيتون، فلفل مجروش حسب الرغبة، بهارات مشكلة، وملح، بصل حلقات، وهذا الخضار والفلفل اللي تبي. الرز طبعا نبي نسلقه تقريبا من 5 إلى 6 دقائق ونرجع لكم. الحين يا أبو محمد نبي نجهز التتبيلة. هذا زيت الزيتون صبيناه، بنصب عليه نكب عليه كل هذول: بهارات، كمون، كركم، فلفل مجروش، فلفل أسود، والملح. تمام، ونخلطهن ونكبهن بعد شوي على الدجاج والخضار. ابو محمد حطينا حلقة البصل الحين سدى، بصف الدجاج بهالشكل، مو بحقك دجاج بس هذا طلبك، وانا ما انا بزعل احد، لازم اطلبه نلبيه. شفت هالشكل ترصهن، تبي تشيل الجلد تبي تخلي الجلد كل واحد. التتبيله خلطناه مع بعض اللي بنصبه هنا، بعدين نحط فوقها الرز المسلوق 5 دقائق، ونقفل القدر اول 7 دقائق او 6 دقائق، او يصفر القدر، بعدين نقصر النار 40 45 دقيقه وبس. هذا الرز طبعا مسلوق 5 دقائق، بنحطه كذا نقفل القدر. بعد ما صفر القدر قصرنا النار بهالشكل، نخليه 35 40 دقيقة طبعا بدون ماء. سكرنا النار، الحين نفرغ البخار، نبي نفتح قدرنا. هذا خلص البخار فتحنا القدر، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هذا الفلفل نبي نطلعه تفضخ. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله تبارك الله. طبعا البصل هو اللي محترق، يعني مو محترق، صاير أسود. ها